حروف الجر من اكتر الحاجات اللي بنتلخبط فيها في الانجليش. ما بنعرفش امتى نحط حرف الجر فين. حروف الجر كتير زي at, on, for, with, to. زي ما اتفقنا قبل كده ما ينفعش احفظ اي كلمة بالانجليش لان مهما حفظتها هنساها. تعالوا نعرف مع بعض الاخطاء الشائعة اللي بنقع فيها كلنا لما بنيجي نستخدم حروف الجر في الانجليش. حروف الجر طبعا بتيجي مع كلمات كتير في الانجليش، منها الافعال والصفات. نبدا بالصفات اللي بتاخد حرف الجر at. فنقول surprised at, angry or mad at, good at something، يعني كويس في حاجه معينه. ما عدا اللغات بنقول good in، زي مثلا good in English, good in French. terrible at, bad at, I'm terrible at dealing with numbers، ودي حقيقه على فكره. that's why I hate math. بالنسبه للادجectives اللي بتيجي مع of، وبالمناسبه بنقول of. ال1 F بتتنطق V، لكن الدبل F هي اللي بتتقال of. proud of, I'm proud of you. afraid of مش afraid from. fond of means love very much. full of, this bottle is full of water. adjectives مع حرف الجر with. satisfied with, busy with something. fed up with بتساوي sick of. الصفات اللي بتيجي مع حرف الجر in، زي مثلا interested in مش interested about. I'm interested in reading. skilled in, I'm skilled in teaching. for طبعا بنقول search for مش search about. I'm searching for a new job. good for لما بتبقى good for something يعني كويس لحاجة معينة، يعني انت الشخص المناسب للحاجة دي. known or famous for مشهور بيه. Egypt is famous for pyramids. married to متجوز فلان. friendly to I'm friendly to my neighbors. similar to adjectives مع حرف الجر about. ممكن برضو نقول angry about, nervous about something, worried about something. I'm worried about the exam or I'm worried about you, someone. آخر حاجة بقى بنقول different from مش different of. try it yourself. حاول تعرف كلمات من النوع ده اكتر، تعمل practicing عشان تتعود عليها وتثبت في دماغك. ما تنساش تعمل سبسكرايب عشان تشوف الحلقات اللي فاتت وتشوف برضو الحلقات اللي جاية ان شاء الله. اشوفكم الحلقة الجاية. See ya.